بالنسبة لل100 اللي باش يبعثوا الاخرانيين نتاع نهار 14 وباش يدخلوا في قرعه الكرهبه، نجم نقولوا اللي صارت عملية القرعه. كملوا ابعثوا باش تربحوا المليون، والا ان شاء الله تدخلوا في قرعه الكرهبه الثانيه. نستقبلوا السيد عبد الرحمن الكافي. استاذ مرحبا. مرحبا بك، صحة شريبتك استاذ. باندا جيب لنا الصندوق توا ال 14 يوم 14% موجودين هنا حاضرين للقرعه. به يقول قائل مش قلنا احنا القرعة ليلة النص، علاش مش اليوم؟ هنا فما ملاحظة باش نقولها، اللي مش اليوم باش نعمل القرعه. علاش؟ لانه احنا كيف ما تعرفوا مش مباشر، هو مسجل قبل البرنامج مسجل. donc نحب انا نعطي فرصة للي باش يلعبوا اليوم وغدوه. غدوه. البرنامج مسجل، معناتها انتم تتفرجوا فينا صحيح نهار 14، ولكن احنا سجلناه قبل بنهار. donc ماهوش نهار 14، donc يلزمنا نستناو باش نختاروا ال 100 لاخر وقت نهار 14. 14 يعني غدوه. voilà، هذوما 100، ولكن غدوه بمعنى نهار 3 مازالوا 100 اخرين اللي هما صحيح وقت اللي انتم تكونوا تفرجتوا فينا نكونوا سيا عملنا القرعه. لذلك قلنا نخليه نهار الاربعاء تصير القرعة بعد ما الناس الكل. علاش انا ما نعملش القرعة اليوم؟ لانه يمشي في ذهن الناس اللي déjà ça y est القرعة تمت. or اليوم مش ممكن. علاش مش ممكن؟ لانه مازال فما chance اخرى للناس اللي هما يعرفوا اللي فما 14 يوم باش ينجم يلعب لاخر وقت. donc فما 100 غدوه انا باش نعاود نحطهم في الصندوق باش نعطي فرصة لاي انسان يلعب مازال يلعب اليوم باش يكون موجود في الصندوق هذايا ويكون ينجم اليوم. تقصد يوم التسجيل، اما يوم البث هو نهار 3. donc ال 100 هذو باش يتحطوا. donc غدوه بالنسبة باش ما نصعبوهاش عليكم، غدوه نهار الاربعاء باش يكون تعدى نهار 14 واللي اخترنا ال 100 نتاع ال 14 يوم. donc غدوه باش تصير عملية القرعة وباش نعرفوا اللي ربح الكرهبه نتاع ليلة النص. donc سي الكافي باش يحط entre-temps. انا نستقبل واحد من اللي ربحوا المليون، رمزي الماكني من مجاز الباب. رمزي مرحبا. صحة شريبتك، ça va لاباس؟ مرحبا بك رمزي. انا باش نقول لك مبروك المليون، اما ان شاء الله يكون عندك على الاقل enveloppe هكا. انت من وقتاش تشارك رمزي في المسابقة هذه؟ والله ما تقوليش من عام ولا من سنة. لا لا، سنة واحدة برك. كعبه شو بزهرك؟ بعثت جاوبت على سؤال برك. سؤال برك. سؤال برك. donc السؤال خطف لك المليون. به كي خطف له المليون ينجم يخطف له كرهبه؟ شوف، اذا كان بعث SMS راهو تنجم تكون موجود كيف ما اليوم ربحت المليون، وينجم يكون زاد الرقم نتاعك موجود في الصندوق هذايا اللي غدوه باش نعمل القرعة نتاعو. اي زهرك عاد ياسر بصراحة كرهبه مليون، معناتها فما غيرك باعثين 10 و20 بصراحة. donc وانت علاش SMS برك؟ معناتها عندك 2000 في تليفون بعث منها. لا لا لا، عندهم هكا. قلت اسمع، تقول كان باش يجيني زهر يجيني على كعب هكا. voilà، donc الزهر مش مرهون به. ربحت مليون ب SMS برك، نقول لك ان شاء الله مبروك. وان شاء الله تدخل وتكون واحد من اللي ربحوا الكرهبه، وان شاء الله تزيد تعاود تشارك معنا. يعطيك الصحة. شكرا لك. تحية للاهالي جاز الباب الكل. donc القرعة باش نعملوها مباشرة غدوه في الصندوق هذايا باش نطلعوا شكون اللي باش يربح الكرهبه. اللي الفاتحة نتاعها هاي موجودة déjà. donc القرعة احنا باش نعملوها بعد تو نحكيو في الكواليس، احنا القرعة نعملوها نهار 14 وباش تتعدى تشوفوها تتفرجوا فيها نهار 15. هذاك علاش خاطر عندنا احنا حصة مسجله. هذه هي سيارة، donc واللي باش يربحها la nouvelle Ford Figo باش يروح بها. وحاجه اخرى، اللي يربحها وما يحبش ال couleur rouge نبدلوا له ال couleur. نبدلوا له ال couleur، وكما يقول المثل يخطبوها الاف وتبات عند واحد. تبات عند واحد. باهي استاذ، سكر لنا الفورد باش تبات عند واحد ولا واحدة bien sûr. قلت لك الباندا بانديت ليه بانديت ليه بانديت ليه. OK donc استاذ غدوه نتقابلوا باش نعرفوا شكون ربح الكرهبه. شكرا لك، يعطيك الصحة على خير. طريقه سهلة، آل على 85 8 85.